إذا إحنا بنقدر نعمل تحديد أيضا من خلال جدول السمات البيانات الوصفية أو من خلال الموقع. طبعا هاي الأمور تم شرحها سابقا، فأنا مش راح أقوم بإعادة شرحها، إنه كيف أقوم بتحديد المعالم من خلال Select by Attribute أو من خلال الموقع اللوكيشن. فمثلا أنا لو قمت بتصدير أو قبل ما أقوم بتصدير مجموعة من المعالم، بختار طبقة معينة. مثلا في عنا طبقة الأراضي، نعمل على حقل اسم الحي is equal مثلا الحي الشمالي، نعمل apply. أنا هيكون بتحديد جميع قطع الأراضي الموجودة في الحي الشمالي. بقدر أجي أعمل رايت كليك وداتا واكسبورت فيتشرز. أنا هيك كنت بإجراء عملية تحليل بدون استخدام أدوات التحليل الموجودة عندنا هون. بعد ما أقوم بتحديد مجموعة من المعالم بقدر أعملهم تصدير على طبقة جديدة، وأنا هيك كنت بعملية تحليل بدون استخدام أدوات المعالجة الجغرافية. أيضا أنا بقدر أقوم بعملية إنشاء جوين كما تم شرحه في الفيديو السابق عن كيف أنا أقوم بعملية الجوين. وبعد ما أقوم بعملية ضم البيانات لطبقة معينة بقوم بتصدير هاي الطبقة بالحقول الجديدة اللي تم عملهم مع الجوين. وأيضا عندي طريقة أولية في التحليل، فأنا بقدر من خلال مثلا لو قمت بإلغاء جميع المعالم فقط معلم study area والمباني. أيضا من خلال النظرة الأولى بقدر أحدد المناطق اللي فيها أقل مباني، مثل هاي المنطقة هون مباني قليلة مثلا، وفي عندنا مناطق خالية من المباني. أيضا عندنا هاي المنطقة ما في ولا أي بناء. فإذا أنا بقوم بعملية تحليل بدائية أولية بدون استخدام أدوات. طبعا لما يكون في عندنا عدد كبير من الأبنية بنقوم بالاستعانة بمجموعة من الأدوات أو أدوات معينة بنقوم بأي عملية تحليل. لكن بما أنه في عندنا منطقة جغرافية محصورة أو قليلة المساحة، فبقدر من خلال النظرة الأولى أقوم بعدة تحليلات. أيضا من خلال الترميز أنا بقدر أقوم بعملية تحليل، مثل في عندنا طبقة النقط خاصة بطبقة الأشجار. كل نقطة بتعبر عن نوع شجرة معين. نعمل زوم تو لاير على الطبقة النقطية، نقوم بعمل كوبي لهاي الطبقة ولصقها كمان مرة. صار في عندي طبقتين نقاط نفس الاشي. أنا بإمكاني أن أقوم بإنشاء ترميز معين بعبر عن كثافة النقط، وين في تركز في النقط بعطيني لون معين أو صنف معين، وين في مناطق خالية من النقط بعطيني لون معين بدون استخدام أدوات الكثافة مثلا. فعنا احنا بنقدر نضغط رايت كليك على هاي الطبقة ومن ثم نروح على السيمبولوجي، نختار نوع الترميز اللي هي الخريطة الحرارية. هذا النوع من التصنيفات بتظهر لي كثافة النقط. بنلاحظ منطقة لونها أحمر منطقة عالية الكثافة فيها نقاط كثيرة. لو كنت بتشغيل طبقة الأشجار النقطية بالتصنيف العادي بنلاحظ اللون الأزرق ما في ولا أي نقطة. أيضا هون ما في ولا أي نقطة، هون في عنا شوية نقاط. قوم بإلغاء طبقة النقاط. فهذا النوع من التصنيف أنا بقدر أستخدمه على مجموعة كبيرة من النقاط، أقوم بفهم طريقة توزيع المعالم النقطية بدون استخدام صندوق الأدوات. طبعا في عنا كثير من الطرق التحليل غير موجودة في صندوق الأدوات، احنا بنقدر نستخدمها ونشرحها مستقبلا، لكن في هذا الفيديو راح يتم التركيز على تقريبا على 24 أداة تحليل. وقبل الشرح ضروري جدا نفهم كل أداة كيف نقدر احنا نستخدمها، وكل مدخل احنا بنقوم بإدخاله داخل هاي الأداة هو عبارة عن طبقة جغرافية، مجموعة معالم أو ملفات أو بيانات معينة. من كيف إحنا بنقدر نحدد شو المطلوب إدخاله في هاي الأداة. وأيضا في عنا مدخلات اختيارية، في عنا مدخلات إجبارية، وفي عنا أصلا مدخلات بتيجي باي ديفولت في الأداة نقدر نعدل عليها أو نقدر نتركها زي ما هي.
فراح يتم التعرف على جميع أنواع المدخلات من خلال 24 أداة. إذا في عنا 3 أنواع من التحليلات راح يتم شرحهم. في عنا تحليلات إحصائية مثل تحليل عدد قطع الأراضي لكل حي، وكم من بناء موجود في كل حي سكني، وهل عدد الأحياء في طبقة القطع يساوي عدد الأحياء في طبقة الأحياء نفسها. أيضا في عنا تحليلات مكانية، كيف نمط توزيع المباني داخل منطقة معينة، أين الأماكن التي تقل فيها المباني ولماذا، ويمكن استخدام ترميز الخريطة الحرارية كتحليل أول عن توزيع المباني كما تم ذكره سابقا. في عنا النوع الثالث من التحليلات، في عنا تحليلات بدمج هدول النوعين، التحليل الإحصائي والمكاني، بدمجهم في مجموعة أدوات معينة اسمهم تحليلات مكانية إحصائية. بيتم استخدام التحليلات الإحصائية، لكن نتيجة هذا التحليل بيكون هو عبارة عن معلم أو مجموعة معالم. فمثلا نتيجة التحليلات الإحصائية بتكون عبارة مثلا عن جدول مثل جدول الإكسل غير مربوط مكانيا، لكن أعطاني هدف من أهداف التحليل. لكن التحليلات المكانية الإحصائية بيتم إعطائنا النتيجة على شكل معلم أو مجموعة معالم. فإحنا هون قمنا باستخدام التحليل المكاني والإحصائي بنفس الوقت. فمثلا أين المعلم الذي يتوسط مجموعة معالم؟ بنقدر نرسم معلم جديد بعبر عن شكل توزيع مجموعة من المعالم. وأيضا ضروري جدا نعرف أنه تحليل الموقع الجغرافي للمعالم بعطينا بوضع عمليات التحليل أنه كل معلم أو مجموعة معالم في لهم انتشار وتوزيع معين، يعني نمط توزيع معالم طبقة ما وعلاقتها بمعالم محيطة. إذا شو المقصود في الموقع؟ موقع المعلم بالنسبة المعالم المحيطة فيه. فإحنا بنقوم بتحليل موقع هذا المعلم أو مجموعة معالم لعدة أهداف. جميع هاي الأهداف بتكون بالكشف العلاقات والارتباطات المكانية بين كل المعالم. فمثلا في عنا بناء أو أكثر، بكون موقع هذا البناء داخل قطعة أرض واحدة، وكل مجموعة قطع أراضي لهم حي واحد، وكل مجموعة أحياء لهم اسم بلد أو تجمع سكني معين، وكل التجمعات السكنية يعني المدن والقرى بكون لهم اسم محافظة معينة، ومجموع المحافظات بعطونا حدود هاي الدولة. هذا المقصود في العلاقات والارتباطات المكانية بين المعالم. إذا التحليل بكافة أنواعه، إحصائي أو مكاني أو غيرها من التحليلات، بحدد موقع كل معلم.